لا. لحظة، لان مع احتراماتي لك وكل اخوتنا الطيبين، هذا ال geste الصغير مو حلوة بحقهم. يا عمري انت قول. انت اخ وصديق وظل بقلبي، والله ما يعني اذا تريد احكيها ما عندي مشكله، بس اذا تريد ابو نحكيها شاهين. ما ابو نجي. شاهين، انت اكثر واحد تعرفني ايش قد واضح، فسولف حبي ابد. انا لا عمري ضميت بقلبي ولا اقبل ينضم. بس لا قدام. تزعل، يعني اعتبرها من باب العتب، والعتب محبه. يلا يلا قول، اخر واحد ازعل عليه انت. فدوى لقلبك، احكيها رائد يا بشرفك. معود، احكي، قطعت قلبي يا حجي. لا والله العظيم ظل بقلبي قسما بالله. قلقتني والله، احكي. تعرف انت البارحة كل الشباب كانوا متواجدين عندنا بال live، انت الوحيد اللي، وبعدين قلت انا عندي عذر لان اخذتك النوم ومريض ومعذور على هذا الشيء، وانا حبيت انا اول تواجدك ما اهم من اول الدعم. ما الله قعدت شاهد. من النوم دزيت لك زين. اي والله. اي كم. وتواجدك اهم من الدعم قسما بالله. والله العظيم، يعني يمكن انت تدري من القلائل اللي نشروا، انا نشرت لك وما يهمني انه صح، ما قصرت. اذا الله واحد يحفظك. زعل، قلت ابو شاهين الضلع مالتي يعني. الله زين. يحفظك. احكيها. احكي. بعد هاي قدام الناس، احنا اليوم 3000 شخص، بعدين مو تعاتبني تقول النصيحة او اللي عتب واحد يحكي على الخاص ومو على العام، انا مو لا لا يسجل لا. عن طريق بس لك المستخدمين. مسموح، بس لك مسموح والله. فدوى لعمرك، الله يحفظك. اريد رقيه باردة. ابو شاهين. اي والله، اريد رقيه، مشتهي رقيه. ابو شاهين، هذا حسابك استفتحوا له بعده؟ والله الشباب ما قصروا من الصبح لحد الان. هاك استلم. لا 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 لا، بشرفك رائد، بشرفك لا تدز اي شيء، والله انزلك. لا، لا، بس لا. اسمعني. لا لا لا. اسمعني بس. بشرفك لا. اسمعني، مو على بشرفك الشيء. لا. بشرفك لا، لا تضوجنا خيك. اسمعني بس، اسمعني اسمعني. لا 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 رائد. احنا مو حلوة انزلك، والله مو حلوة قسماً. انت تعرف القلوب، انت تعرف القلوب حلوة وتعرف. أنزلك، قسم بالله. اخر شيء وياك ويا ربعي، شكو واحد عندنا من جماعة. ادري بيها ضالة بقلبك، ادري بيها. اخر شيء افكر به يعني موضوع المادة، ولا انا لا لا والله، والله اعرف، والله اعرف، قسم بالله اعرف. ما انشر اللي فد موقف كافي. لو فد- رائد، بشرفك كافي. لا لا لا، خو كان انا ما انشر رائد، ولا انا أبين تدري بي موقف انت ولا كل بشر. زين، انا الحمد لله هسه تعرف انت الدعاية وهاي وخير من الله الحمد لله، والله ما لا خال لا بالي. لا، مو على شيء والله، بس اني شغل بالمانيا وامور انا ماشية ضجت معود، لان اهم الجولة شيء. اول شيء الجولة قوية الجولة جداً انا ما تكون احب احكي حاضر. بيها لحتى ما يتاول عليها حكي، نحكي بيها بالخاص شنو اللي صار لا. وشنو على بختك، اقول لك باع باع، اسمعني، انا عندي صدق نيه بيني وما بين رب العالمين. انا اذا لو ما اريد اصلا اغلس ما انشر، انا رجال مريض وما دا ابث، صح لو مو لا؟ على هذا الموضوع والله، مو على الشباب البارحة اللي كانوا قسما بالله ما قصروا، قسما بالله، بس صارت لا. امور، قام ينزل الدعم ورا الجولة، من خلصت الجولة قام ينزل الدعم، أعرف، وانا على أعرف. هذا سديته. أقول لك قلت لهم أنت خلص بس ما سؤال. تنطق الجولة. بس سؤال، هو اكو جولة رسمية، اكو جولة رسمية قفاز ما ينزل بيها؟ يعني انت انا البارحة هيك اللي كسر ردت ظهر اسويها الجولة بدون قفازات، ردت افوز، ردت اضرب رقم قياسي. لا، اللي كسر ظهر الجولة البارحة القفازات، لان لا تدري والله ليش ابو العظيم شاهين؟ الدعم اللي ابو نزل شاهين، بس خلينا نكون واقعيين، اسمعني انت بس خل تعرف اكون الجولة. واقع وياك، قسما بالله الدعم اللي نزل البارحة، الدعم اللي نزل ورا الجولة، لو إيه. كان ما محظور من داخل الجولة قسما بالله ملاحة ما يفوز، قسم بالله احكي لك اياها صراحة يعني. حبي انت اول شيء خلينا نخلي فد مبدا، هي الحياة مو بس البرنامج، هي فوز وخسارة. طبعا انا فزت بمحبة انا الناس، حتى من ما حد نشرت، يقدر علي انا وجودي. حتى من اللي نشرت، يبندني يلا. انا حتى من نشرت ايش كتبت؟ اني كتبت حتى اذا ما فزت راح نطلعك بجولة مشرفة، دا تفهم شلون الفكرة؟ صح والله والنعم والله البارحة والنعم. الجولة هسه بغض النظر هي بشكل مقصود منك او لا، بس البارحة الجولة ظالمه، لان انت من تجي على جولة كلها قفازات، كلها من البداية للنهاية، وتجي على واحد ولا قفاز. مو انت تدري شنو المشكلة ابو شاهين؟ اي. اليوم حتى ربعك من يجون يدعموك، من يشوف فرق بال score 10 مليون ما يقدر ينزل. صح. تفهمني شلون؟ بس من جماعة يشوف اكو كلهم جاي منافسه يدعمون اكو هذا فرق. رسائلهم. من يعني يشوف فرق. اسمعني، انت بس من يشوف. الزعيم، انت بس احكي لك صراحة، يعني البارحة بس الزعيم صفاء كراده وحده منزل مليون، ما طلع حتى اسمه ما طلع. ماكو البارحة طلعوا ما طلع اسمه ولدنا يا ناصر أخوي. وعمار من عندنا وحسحس ورحمه، وهذا الولد جزاه الله خير. والله العظيم البارحة يرخص لك. صفاء وحده، بس صفاء وحده. الولد صفاء. يرخص لك جزاه الله خير، وربعنا انا ما شفت غيره. بس صح والله العظيم، شوف البارحة صفاء وحده منزل مليون. وانا ما منتبه ولا ادري، بالليل خابرني عاد مهند اخوي قال يابا حتى ما ذكرت اسم صفاء، اتصلت عليه قلت له صفاء طلع. والله العظيم ما طلع اسمه قسما بالله. انا اول ما قعدت باوع، انا قعدت من النوم بال11 وربع قبل طبيت على Explore بحثت على الجولة مالتكم. يرخص لك ما قصر عمار، ما قصر رحمه، يرخص لك وولدنا. سيد انا ما شفت كل غيرهم. الشباب يعني الدعم ناصر وعمار ورحمة وحسحس. ناصر لوبير، اي ما قصر، بس اربعة بين الدعم مالتهم قسما بالله. ويرخص لك. يرخص لك اي، وباقي شباب المانيا واستراليا كندا كلهم دعموا، من لؤي من كلهم اصدقاء دعموا وزعلانين، قلت لهم والله عمي ما طلع، ما قاعد يطلع. زين وقف مشكلة ال score، القفازات شنو؟ ليش ولا قفاز؟ ها؟ ليش ولا قفاز قفاز؟ شنو القفاز؟ مثل ال double، القفاز يضرب فيه خمسة. اي ليش ما نزل لك ولا قفاز؟ كل ما نزل، انا مجمع قفازات قبل اللعبة بيومين، حتى هو ملاحة على ضوءها قال انا شفتك تجمع قفازات ورحت جمعت قفازات. الجولة عبارة عن لا ضربه قفازات ولا ال score تحرك، والمشاهدات صارت عالية، ضربوا على المشاهدات، ما ادري يا هو اللي ضرب، صعد مشاهدات 10,000 اضافية، وال live كان مسستم بس ينسد يتبند الحساب، هذا اللي صار. لا اله الا الله. بالله الكريم، وقلت لك وهذا طبع الشاهين، طبع الشاهين يجعله فريسة اكبر من عنده، يضربها ويروح. لعد انت ليش سوى الطيارة سيخو على الشاهين؟ هيك انا طبقت جناحاتي ونزلت، ردت اضرب واطلع، بس انا بالضربه لقيت شبكة، وفهمك كافي، فهمك كافي. واضح واضح. لا حرام والله حرام. احنا تدري شنو؟ احنا ردناها جولة للتاريخ، اول شيء ملاحي منازل جولة رسمية. وانت اول جولة رسمية لك، ردناها جولة تصير يعني يتسولف بيها، بس البارحة انكسرت. انتم لو متفقين بلا قفازات ولا هذا لان ما معقولة. ما انت يعني انا ما انت ما انا ما معقولة قاعد جولة احكي لك، كاملة ما قاعد قفازات. احكي لك على ال score النزل والقفازات.